السلام عليكم. من قبل ما توصل للشارع الروايح المختلفة هتشدك. أشهر شارع متخصص في العطارة شارع الحمزاوي الصغير بالأزهر، بقاله أكتر من 300 سنة. وتعرف الأعشاب بالطب النبوي أو ما يسمى الطب البديل أو الطب العربي. تعالوا بينا نشوف. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا فندم. أشرب حضرتك؟ محمود العربي. أنا أعرف إن ده أقدم مكان هنا في كعطارة. حضرتك ممكن تقول لنا حاجات بسيطة عن اللي عندك؟ موري الفلفل الاسود البرازيلي اهو، وفي منه فيتنامي وفي برازيلي، كمون بلدي، كمون مستورد، كزبره، القرنفل، كوبيبه الصيني، زعتر العرايشي، زعتر التركي. طب سمعت إن في حاجات بديلة للطب. تمام موجود طبعا، اتفضلوا. في حاجه زي كده زهره البابونج. زهرة البابونج دي بتستخدم حاجات كتيرة جدا، دي للقولون العصبي وللمعدة. تستخدم للبشرة، بخار بتاعها طبعا. تستخدم للشعر، جميل جدا، بتقويه وتنعمه طبعا وتطول الشعر. عندك نبات الخردل بيتعمل بيه المستردة، تمام، وبنستخدمه بيتاخد للآلام، آلام الرجل، آلام الرجل بنستخدمه ليه. حب الرشاد طبعا معروف للعظم طبعا وللخشونة، جميل جدا، تحفة أصلا. نبات، ده نبات الكركم الهندي، ده الحصى نفسه اما بيتحن بيبقى بودر، بيطلع منه الكومولين وبيتاخد منه اعشاب اصلا برضو. بذر البقدونس بيتاخد، بنعمل بيه تركيبات للاملاح وللكلى وللميه الزياده في الجسم. تمام يا فندم. بذر الكتان طبعا جميل جدا قوي قوي، ده اصلا اساسه اللي بيتعمل بيه زيت الحار، بذر الكتان. من يعني زيت الحار بيتعمل من هو الكتان؟ من بذر الكتان، اساسه اصلا بذر الكتان. بنستخدمه للشعر برضو، بتخش للتخسيس. بيستخدم ليه حاجات، دي جدول كبير او بندخله فيه يعني كل حاجه بندخله ليه الكميه بتاعته او النسبه بتاعته. تمام كده يا فندم. طب وبالنسبة للكركم الطبيعي، هو بيجي لنا بالشكل ده؟ انا اول مرة اشوفه بالشكل ده. بيجي لنا من بره فعلا كده، بنستورده كده من بره. واحنا منين بقى؟ انهي الدولة دي؟ بيجي من الهند، بيجي من الهند طبعا او فيتنام. بنطحنه احنا بيبقى بودر. اه، انا شايفة حتى لونه فاتح شوية. درجة عن أولى. فندينا العالم العربي هنا معروف درجة أولى، كله درجة أولى. طب وبالنسبة للبابريكا المدخنة، في منها حاجات كتير في السوق يعني. دي البابريكا المدخنة اهي. ده بيبقى لونها؟ ده لونها الأساسي الطبيعي، مش اللون أحمر فيها أو الناس كلها فاكرة اللون الأحمر هو، لا، ده بيبقى لون وخلاص وحاجات متركبة. ده البابريكا، ده الفلفل الأسباني، دي البابريكا الأصل المدخنة، ده لونها الطبيعي. وحضرتك سمعت ان انت المستورد الوحيد في الهيل يعني؟ والمحل هنا طبعا معروف، يعني الثقة بتاعته معروفة، يعني جودة وثقة دي حاجة معروفة يعني في مصر وبره وفي الأقاليم طبعا، الدول المحافظات كلها بتاعت الأقاليم كده. نبات الزعتر، فانا عايز اسال عن نبات الزعتر. نبات الزعتر بيخش في تركيبات جميله جدا، بيخش في تركيبات الكحه، بيخش في كذا حاجه. الزعتر بيتعمل بيه الدقه السوري طبعا معروف، وليه حاجات كتيره جدا، فوائده كتيره جدا. ده الزعتر، نبات الزعتر التركي، عشان الاستاذه كانت بتسال على الزعتر التركي فقلت لها على الزعتر التركي اهو، عشان سالت على الزعتر العرايشي بره وريتها. ده زعتر العرايشي اهو، تمام.
بالنسبه بقى لاكليل الجبل دي مسميات كتير قوي، ممكن حضرتك تعرف الناس بيها؟ اكليل الجبل ده هو صنف واحد، هو اسمه اصلا النبات الاصلي هو اسمه روزن ماري، واسمه حصى اللبان، واسمه اكليل الجبل، 3 اسامي في اسم واحد. اكليل الجبل ده جميل جدا، بيتاخد لحاجات كتيره جدا في الاعشاب الطبيه، وبيتاخد للبشره وبيقوي الشعر، جميل جدا. وبنحطه الحاجات يعني البهارات وللاكل والبيتزا ده تحفه جدا طبعا. يعني مكوناته حاجات بيخش في كذا حاجه، يعني ما بنستخدموش لصنف واحد طبعا، بندخله ممكن مثلا في 50 صنف ممكن نستخدمه ليه. صنف واحد ده بنستخدمه ل 50 حاجه. طب ودي زهور ورد اللي ورا حضرتك؟ طبعا ده زر الورد معروف جدا، طبعا زر الورد معروف جدا، بيتاخد ده اساس البهارات طبعا، 7 بهارات، وبيتاخد حاجات جميله يعني جدا هو برضه. بيخش في الطعام برضه؟ بيخش ده اساس الطعام البهارات، وبيخش في اماكن تجميل جميله جدا، بيتحط مع اللافندر طبعا مع البخار والكلام ده، بياخدوه حاجات جميله جدا للجسم. ده زر الورد. ايه تاني يا فندم عاوز تسالي عليه؟ وايه اللي تحت ده؟ مش شايفه. ده عود القرنفل، فيه حاجه زي كده الخلنجاني العقربي. ده نبات الخلنجاني العقربي طبعا اهو كله شايفينه، ده جميل جدا، ده برضو اساس البهارات. تحفه جدا، اصلا بيتحط الاكل ده جميل. كمذاق ولا ريحه؟ مذاق وريحه تمام. وبيستخدم كمان بندخله النسخه للاعصاب طبعا، بيعملوا بالعسل الابيض في الاعشاب برضو للرجال، بيتعمل نسخه بالعسل الابيض ليه هو، ومع حاجات تانية بتتحط مع حبوب لقاح وطرح نخل، ونحط كذا حاجه معاه، مع كل حاجه كل نبات بيبقى ليه اخواته او العيله بتاعته بتتكون معاه. شكرا قوي لحضرتك. العفو يا فندم، نورتونا يا فندم.